صباحكم مزيان وبالطاقة مليان. اسمعني مليح ونقص من الكلام الفارغ. كان عندك مشكلة بالحق لازمك تغيرها. انت ماكش تاعب خاطر منهار، وكان جيت تاعب بالحق راك وصلت للوضعية الأكثر انهيار. فديت من كل واحد يدور ويتشكى كأنه ما عندوش اختيار. الحياة ملخصة في عبارة واحدة تتمثل في اختيارات متراكمة. كل يوم نختاره، بل كل دقيقة نختاره، وما نفيقوا باختياراتنا كان بعد ما يفوت الفوت. مالا من توا جا الوقت باش تنضج، ولازمك كل حاجة دايرة بيك تبدل تفكيرك تجاهها، وبدل كل شيء متعلق بحياتك. بالتدريج كل شيء يتغير. نعرف اللي هذا الكل صعيب، أما نعرف خسارة الحرب تكون بسبب هذا، وما يحققوش أهدافهم الاستراتيجية، يخسروا المعارك الصغيرة، تغيب مرة على التدريب، تغيب مرة على الخدمة، تغيب مرة على القراية، ووقتها تتحول حياتك وتكون مجرد بخلي ولا مجرد بخيل قاعد عمال يزيد به البخل، خاطرنا ما نفكروش في التصويرة الكبيرة. باش نقول لك حاجة مهمة، علاش تاقف؟ خاطر بخلي. اخرج من منطقة الراحة اللي فيها، خاطر كان بقيت مرتاح ماكش باش تستحق أي تغيير. المفروض تكون صعيب وشجاع وحاجة ما صارتش، المفروض تتعرض للضرب، يلزم عقلك يمس التعب. هذه هي الطريقة اللي تبدأ بها باش تبني عقلك وتوصل طموحك. كان ما تخرجش كل يوم وتخدم شبر بشبر وسانتي بسانتي ماكش باش توصل جملة. الناس الكل تحب تربح. الحاجة الوحيدة اللي نقولها لك ما تسلمش. ما قلتلكش ما ترتاحش وما تبراش، قلتلك ما تسلمش. يزي من كلمة زهر والإيمان بالزهر، وابدأ بالإيمان بالكد والعمل والإيمان بالنتائج، وزيد نمي عقلك وطوره، وكل كتاب يعرضك في طريقك كوله، والتزم بنهار واحد تو تراكي فيه تولي، والبعيد يكون منك قريب. كلمتين خفاف مع حمزة.